بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا باشمهندسين؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. من كورس الدي ان اس، والنهارده هنتكلم عن الريكيرسيف ريزولفر. احنا المره اللي فاتت اتكلمنا عن كل نوع من انواع الدي ان اس سيرفرز. تعالى اتكلمنا عن الريكيرسيف سيرفرز، اتكلمنا عن الروت نيم سيرفرز، اتكلمنا عن التي ال دي، اتكلمنا عن الاوثريتيف نيم. خدنا بريف سريع عن كل واحد فيهم، وقلنا هنتكلم ان شاء الله عن كل الاربع محاضرات الجايين هنتكلم عن كل نوع فيهم في كل محاضره سريعا كده. برضو مش هنكمل ان شاء الله ربع ساعه في كل محاضره، ندي كده ان ديتيل بسيط جدا لكل نوع من انواع الدي ان اس سيرفر. زي ما اتفقنا كده يا باشمهندسين، انا لو عندي هنا كلاينت، الكلاينت ده قاعد اهو في البيت، دخل على النت بتاعته، او دخل سوري على البي سي بتاعه على الويب براوزر. تمام، احنا داخل هنا، ده البي سي بتاعه، وكتب www.google.com مثلا، او كتب facebook.com. فاللي بيحصل ايه؟ ان هو البي سي بيروح للدي ان اس سيرفر اللي هو محطوط له، اللي هو يروح له، اللي اتفقنا عليه ان هو بيبقى اسمه ايه؟ بيبقى اسمه recursive DNS، recursive DNS. تمام. واتفقنا ان recursive DNS ده مسؤوليته اللي هو يعمل ايه؟ مسؤوليته اللي هو يجيب لك الايه، السوليوشن، او يجيب لك معنى صح، يجيب لك الاي بي بتاع النمر اللي انت كتبته. ده وظيفه الريكيرسيف دي ان اس. عن طريق هو بيعمل ايه؟ عن طريق الريكيرسيف دي ان اس ده معمول ان هو يستقبل اي كويري جايه من الكلاينت، ويرد عليه عن طريق بقى. هو بيعمل بروسيسنج عنده، بيروح اللي يكلم الروت هنت، وبعد كده ال دي، بعد كده الاوسريتيف، ويجيب لك المعلومه. والفكره كلها عايزين نتكلم فيه، يعني ان الريكيرسيف ده هو بيستقبل اي كويري جايه من الكلاينت. واتفقنا ان الكويري دي معناها ايه؟ قلنا ان الكويري دي معناها ان ده، انا دلوقتي بعد كتبت www.facebook.com في الويب براوزر بتاعتي، فاللي بيحصل البي سي يروح باعت كويري. الكويري دي معناها بيقول فيها انا عايز اعرف الاي بي ادرس بتاع www.facebook.com، فساعتها ده اسمها كويري. تمام. بيتقسم عندي النوعين، او اكشولي ثلاثه، بس هنتكلم عنهم لما نيجي نتكلم في المحاضره بتاعت ايه الفرق او ايه انواع الكويريز. ان خلينا نعرف دلوقتي خلينا نعرف لحد دلوقتي ان احنا بنتكلم في نوعين: recursive query و iterative query. طيب، ايه الفرق بينهم؟ قالك ان recursive query هي اللي بتيجي دايما من الكلاينت. تمام. والكلاينت بيبقى باعتها، اللي هو بيسأل فيها الدي ان اس ريزولفر بتاعه، انا عايز اعرف يا دي ان اس يا ريزولفر الاي بي ادرس بتاع فيسبوك.com. وساعتها ايه اللي بيحصل؟ ساعتها ان الريكيرسيف ده يروح باعت iterative query بيسأل فيها، زي يعني سؤال كده: يا روت يا هنت، عايز اعرف فيسبوك.com. هيقول له خد يا باشا، انا عارف دوت كوم. يا دوت كوم، عايز اعرف فيسبوك.com. يقول له خد الاوثريتيف نيم سيرفر، او زي ما شرحنا مره فاتت، في الاخر خالص يوصل للمعلومه، يروح باعتها للبي سي از يعني ريسبونس للكويري اللي هو كان باعتها. طيب، يبقى اصبح كده ان الريكيرسيف ريزولفر ده هو الفيرست ستيب بتاعتك ككلاينت، هو اللي الكلاينت بيروح له علشان يعرف منه الاي بي ادرس ايه بتاع الدومين نيم اللي كاتبه. موقعه يبقى فين؟ موقعه اللي هو بيبقى قريب جدا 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 ايا كان، يعني هو معمول في الكونفيجريشن بتاعه اليوزر، محطوط في الدي ان اس سيرفر بتاعه، بيروح له. سواء كان بقى عندك هو عباره عن internal دي ان اس سيرفر، انت مثلا جوين دومين في الشركه فانت عليك دي ان اس انترنال، او سواء كان انت حاطط بايدك جوجل، حاطط بايدك اي بي مثلا في النتورك اديتور بتاعتك للدي ان اس عموما. طيب، خلينا نبص كده. دي معلومه سريعه شفناها مره فاتت اتكلمنا عليها. ايه، تعالى نمشي سريعا مع السلايدز. بيقول لك ان ريكيرسيف ريفر اسمه دي ان اس ريكورسر، ده عرفناه المره اللي فاتت، وهو الفيرست ستيب ان ايه يعني ده الاول حاجه خالص بتجيلك واجهه للكلاينت انت اللي بتروح له، واخر حاجه خالص بيديك الريسبونس برضو للكلاينت. والفكره كلها ان الريكيرسيف ريسورس ده بيأكت اكت از ميدل مان بين الكلاينت والدي ان اس نيم سيرفر. فهمنا الكلام ده كله. ولما بيستلم دي ان اس كويري من الكلاينت، ايه قدامه حلين: يا اما يرد عليه من الكاشنج اللي هو مكاش المعلومه زي ما اتفقنا المره اللي فاتت واتكلمنا عن الحته دي، او اللي هو يروح يكلم بقى الروت نيم، وبعد كده يروح يكلم التيلي دي، بعد كده يروح يكلم الاوسيتيف سيرفر، ويمشي اللفه دي كلها ويجيب المعلومه ويخزنها عنده اكوردنج لفاليو اسمها التي تي ال، وهنتكلم عليها لما نيجي نتكلم في انواع الريكوردز، ونعرف ايه هي مثلا الزونز، اللي جوه الزونز ايه تنكلود ايه بالظبط، يعني اس او اي والان اس والتي تي ال والحاجات دي كلها. في النيجاتيف تي تي ال في الاس او اي ريكورد، وفي تي تي ال الريكوردز كلها دي نتكلم عنها لما نيجي نتكلم في الريكوردز والحاجات دي كلها. نعرف الفرق بين تي تي ال والنيجاتيف تي تي ال. المهم، هو بيقولك افتر ريسيفنج، بعد ما ياخد الريسبونس من الاوثيتيف نيم سيرفر، بيبقى ساعتها واخد ايه، خد الاي بي ادرس من النيم سيرفر اللي هو الاوثيتيف يعني. وبعد كده بيرد ايه الريسبونس ده للكلاينت،
وبعد كده بيكيش المعلومه دي عنده عشان لو حد تاني سأل عليها يديها له، والكلام الجميل ده كله. عشان لما الكلاينت ريكوست اي بي ادرس في دومين نيم ذات اصلا قبل كده حد عمل له ريكوستد، يرد عليه على طول من الكاشنج عنده، وما يروحش يعمل او يستهلك البروسيس بتاعته اللي هو يعمل نفس البروسيس من اول وجديد وهكذا. طيب، فبيقول لك ايه، انت اعتقد ان الدي ان اس ريكورزر ده، يعني الدي ان اس ريكورزر ده بتاعك ده از لايبراريان، تمام؟ حد كده زي بتاع مكتبه، يعني الراجل بتاع مكتبه بيسأل دايما على ايه كتاب معين. يعني انت اكنك انت كلاينت، ده راجل بتاع راجل رايح للمكتبه مثلا، راجل رايح للمكتبه بيسأل على كتاب معين. سأل الراجل اللي هناك مثلا على الراجل اللي هو واقف في المكتبة ده سأله على كتاب معين عايزه، فالراجل اللي هو ده أكنه دي ان اس ريكيرسيف. الراجل اللي هو اللي اتسأل ده كأنه دي ان اس ريكيرسيف، وهو المفروض يجيب لك الكتاب المعين ده. واللي بيسأل الكتاب ده هو الكلاينت اللي عادي جدا. يعني انا ككلاينت رايح المكتبة بسأله، بقول له انا عايز الكتاب مثلا اكس واي زد. فاكن في نفس الفكرة، انا الراجل اللي بسأل ده انا الكلاينت، وبسأل رحت اسأل الراجل اللي هو في المكتبة ده اللي هو دي ان اس ريكيرسيف ده اللي انا شايفه، ده اللي انا رحت له بسأله عن الكتاب ده انا عايزه ازاي. الراجل ده بقى يروح يسألني حد جوه في صاحب المكتبة مثلا، او اللي هو يعرف ناس تانية جوه في المكتبة، عارف عن الكتب ماشية ازاي، مثلا محطوطة ازاي، متنظمة ازاي، الحاجات دي كلها يروح يسألهم لحد ما يوصل للكتاب ويجيبه لي. ممكن بقى يجيب لي الكتاب يقول لي اتفضل الكتاب اهو، يبقى كده جاب لي الاي بي ادرس. ممكن يقول ده، يقول لي الكتاب مش موجود اصلا، فساعتها حاجة اسمها ان اكس دومين، يعني نتكلم فيها لما نعرف الهيدرز بتاعت الدي ان اس كويريز ليها هيدر، يعني الدي ان اس ليه هيدر نعرف فيها. فممكن الريبلاي بتاعي يبقى يجيب لي الاي بي ادرس، ممكن الريبلاي بتاعتي يقول لي ان اكس دومين. ان اكس دومين يعني مش لاقي الكتاب او مش لاقي الاي بي ادرس بتاع الدومين نيم ده اصلا. ممكن يبقى ايه، الراجل اصلا بتاع الكتاب اللي انت رحت اصلا المكتبه، الراجل اللي جوه مش موجود، فانت اصلا مش قادر توصل للدي ان اس سيرفر. ساعتها بيجيب لك الدي ان اس سيرفر ريكوست تايم اوت. هنتكلم عن الحته دي كلها لما نيجي نتكلم عن الهيدرز والريبلاي اللي بيجي لك، الريسبونس اللي بيجي لك من الكويز اللي بتبعتها. المهم، فبيديك هو مثال بسيط جدا مشبه لك، يقول لك انت كانك انت راجل رايح تسال على كتاب معين في مكتبه، الراجل صاحب المكتبه اللي جوه او الراجل اللي واقف في المكتبه انت رحت له عايز كتاب اكس واي زد. الراجل اللي اتسال ده هو الدي ان اس ريكيرسيف، ومسؤوليته ان هو يجيب لك الانسر على الكتاب اللي انت عايزه، يديك الكتاب او يقول لك الكتاب مش موجود او ايا كان اللي يحصل. وانت اللي بتسال ده انت عباره عن الدي ان اس، انت عباره عن كلاينت بتسال عن المعلومه. زي فعلا كانك دخلت كتبت www.facebook.com، فرحت للدي ان اس ريكيرسيف بتاعتك، الدي ان اس ريكيرسيف بتاعك راح قال لك خد يا باشا الاي بي ادرس اهو هو ده. عن طريق بقى اللفه لفها بقى، راح سال راح ما سالش رد من الكاشنج. فهي نفس القصه. هديك اكزامبل واسمع كأنها ستوري بسيطه جدا وانت برضه لسه ما فهمتش معايا. انا الراجل الصبح صحيت من النوم، رحت للراجل اللي في المكتبه، واحد واقف في المكتبه، قلت له انا عايز كتاب بيتكلم عن فن الحرب مثلا. فالراجل ده راح قال لك ايه فن الحرب. راح سأل واحد تاني جوه، راح قال له ده هتلاقيه في الرف اللي فوق، او يروح يسأل عنده مدام هالة، راح سأل مدام هالة جوه قالت له ده هتلاقيه في الرف الاخير. راح الرف الاخير، راح واخد الكتاب وراح جابهولك. فكده اداك الريسبونس بتاعك. بعد كده بعدها بساعتين او بعديها مثلا بوقت قليل، الراجل لسه الذاكرة عنده فاكرها، محدش غير في اي حاجة. محمود راح بيقول له انا عايز كتاب فن حرب. الراجل من نفسه عنده في الكاشنج ايه، ان الكتاب ده في اخر في اخر رف على ايده اليمين. فراح جايبه له على طول، ما سالش مدام هاله ولا سال الناس دي كلها. هو عارف الموضوع ده لانه عنده في الكاشنج. نفس القصه اللي بتحصل، انت رحت عايز كتبت فيسبوك.com، ايه الراجل دي ان اس ما كانش فيه كاشنج ولا اي حاجه، الدي ان اس ريكيرسيف ده راح سال الروت نيم راح دله على التي ال دي وداه للاوثوريتيف نيم سيرفر، خد المعلومه سجلها عنده واداها لاحمد، واحمد راح فيسبوك.com. بعدها بشويه جه محمود عايز يروح لفيسبوك.com، فراح سال نفس الريكيرسيف دي ان اس سيرفر ده. فساعتها الراجل ده راح رد عليه من الكاشنج قال له خد الاي بي ادرس اهو، وما راحش سال الناس كلها. دي according to the values دي بكل بساطه حسبة الريكيرسيف بيعمل ايه بالظبط. وهنا بقول لك هو الريكيرسيف ده هو المسؤول عن اللي هو ايه، اللي هو يرد على الكلاينت ايه اللي هو اللي بعت الريكوست بتاعي. بيقول لك ان الريكيرسيف ريزولفر ده عباره عن كمبيوتر، لان هو السيرفر فان كان يعني سيرفر بيعمل ايه، كل مهمته اللي هو بيرسبوند بيعمل ريسبوند للريكيرسيف للريكوست اللي مبعوته من الكلاينت. واتفقنا ان الكلاينت دايما بيبعت ريكيرسيف كويري، ونعرف ايه الفرق بين الريكيرسيف والتيريتيف لما نيجي نتكلم عن انواع الكويريز. طيب، في ساعتها هنا بقول لك ممكن مثلا ان يجيله الرد بتاع الرد مثلا بتاع الريكيرسيف سيرفر يرد على الكلاينت مثلا بتايمز اوت، او يرد عليه بايرور، او يرد عليه انكس دومين، او يرد عليه بالاي بي ادرس. في كذا رد ممكن يترد على الريكويري اللي بعتها الكلاينت. وهنعرف انواع الردود دي
ان شاء الله نيجي نتكلم عن الهيدرز بتاعت الدي ان اس، ونتكلم عن الريسبونسز. ممكن يبقى في حاجه اسمها ان اكس دومين اعرفها مؤقتا. ان اكس دومين دي معناها والله ان انت مش لاقي الاي بي ادرس بتاع الدومين نيم ده، اصلا ملوش اي بي ادرس، او الدي ان اس سيرفر بتاعك مش عارف يوصل له، مش عارف يجيب الاي بي ادرس، ملوش اصلا اي بي ادرس. وممكن برضو يجي لك ريكوست تايم اوت، معناه ان انت اصلا مش قادر توصل الدي ان اس سيرفر اللي هو الريكيرسيف نفسه علشان يجيب لك المعلومه. ممكن يجيب لك مثلا يرجع لك بريسبونس اي بي ادرس، ممكن ترجع لك بالاي بي ادرس كده انت رجعت لك. ففي كذا رد ممكن يترد لك. يعني ممكن يبقى في ايرور. ايرور دي مثلا ممكن يكون في مثلا configuration errors موجوده في الدي ان اس ريكيرسيف انت محتاج تبص عليها، وهكذا. هنا يعني صراحة بيشرح لك سريعا جدا ايه حته الكويريز. انت الكلاينت اهو، الكلاينت راح بيتكلم مثلا عايز يوصل لكلاود فرير دوت كوم مثلا، تمام. وبعد كده راح بعت الريكوست بتاعه، راح للدي ان اس ريكيرسيف اللي عنده، وبعد كده الدي ان اس راح سال الروت نيم انا عايز اوصل لكلاود فرير دوت كوم. الروت ده دله على الدوت كوم، وده التي ال دي، وبعد كده التي ال دي راح يوديه على ايه الاوثريتيف نيم سيرفر اللي عنده الاي بي ادرس بتاع كلاود فرير دوت كوم مثلا، وسي لو 4 وحيد مثلا. ساعتها اللي هيحصل ساعتها ده هيروح رد على الدي ان اس ريكيرسيف على طول بال4 وحايد، وياخد ايه الدي ان اس ده ياخد ال4 وحايد دي معناها ده بتاع كلاود فلير. والكلاينت هيروح يقدر يوصل ساعتها لكلاود فلير ويفتح معاه الويب بيج بتاعته. بعد كده في كلاينت تاني عايز يوصل لكلاود فلير، الراجل ده يروح رد عليه بال4 وحيد ويديهوله according تي تي ال فاليو معينه. بعد الوقت بتاع تي تي ال ده كده كاشنج يبقى خلص على الدي ان اس ريكيرسيف، ساعتها هيعمل نفس الريكوست من اول وجديد. ودي بقى ده اخر سلايد معانا، بيوريك رسمه كده سريعه شفناها كتير جدا جدا جدا، وانتوا حفظتوها في كام سلايد في كام محاضره احنا اتكلمنا فيها. الكلاينت بيبعت ريكوست يروح للريكيرسيف ريزولفر. انا بتك وبعيد كل شويه عن الرسمه دي وعن الريكيرسيف، وبنشرح ريكيرسيف علشان تبقى فاهم بالظبط ايه، ومعلومات تثبت اكتر من مره عندك. ايه الريكيرسيف؟ راح باعت الروت نيم، الروت نيم يقول له خد دوت كوم اهو، هيروح يسال دوت كوم، دوت كوم يقول له خد الاوثريتيف نيم سيرفر اهو اللي هو عنده المعلومه، هيروح للاوثريتيف نيم سيرفر هياخد المعلومه منه ويروح مرجعها للكلاينت، والكلاينت يبقى عنده الاي بي ادرس ويقدر ياكسس، وطبعا يعمل كاشنج عنده للفاليو دي اكوردنج للتي تي ال معين. طب كده اصبح التي تي ال ده ايه؟ قال لك اصبح ان التي تي ال ده اعرفوا مؤقتا ده فاليو من التايمز بيخزن فيها الريكيرسيف ريزولفر ده المعلومه عنده لوقت تي تي ال، اول ما يخلص يبقى كده ايه الكاشنج ده خلص، ويروح يعمل عمليه من اول وجديد. ده تي تي ال فاليو اسمها تايم تو ليف. يعني انت بس تعرف الحته دي مؤقتا لحد ما نتكلم عليها قدام ان شاء الله الرحمن نيجي نتكلم عن الريكوردز. كده خلاص محاضره النهارده يا باشمهندسين اتكلمنا فيها عن الدي ان اس ريكيرسيف بالتفصيل. ان شاء الله المحاضره اللي جايه هنتكلم عن الروت نيم سيرفر، وبعد كده نتكلم عن التي دي، بعد كده هنتكلم عن الاوثريتيف نيم سيرفر، وبعد كده ندخل بقى اكتر فاكتر في كورس الدي ان اس بتاعنا الجميل. ان شاء الله اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.